أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. هيت لك. قال بارك الله في عمرك، بارك الله في صوتك، ما شاء الله ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. ما شاء الله.
الشيخ عبد الباسط. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ ما شاء الله. إنه ربي أحسن مثواي إنه ربي أحسن إنه لا يفلح الظالمون ما شاء الله. وظل